Salam alaikum la famille, j'espère qu'on bien. اليوم غادي on va faire un petit tour, un petit vlog باش نكومبارو الماتيريال السومه تاعنا في فرنسا والسومه تاع البلاد ابيبري و فوالا نتلاقاو تما ديريكتومون تشاو. غادي ندخلوا في اون دي بلو غروند زونسين في لوروب لا فناك. بون فوالا وصلنا هاي لا فناك من مورايا جو بونس راكم تشوفوا فيها. غادي ندخلوا نشوفوا شي كاين و نفون كومباري لي بري تو دو سويت. راني داخل ماسك توجور ما كاينش بزاف الغاشي دونك نورمالمون نقدروا نفيلمو جيسبر تكونوا تسمعوني بها. هيا شوفوا الماتيريال. فوالا دونك لا فامي انا اللي نخدم به هاولا دونك زين ويبيل اس يدير 399 اورو. ابري كاين الرونا اس هذا نشوفوا البري تاعه شحال. هوب يدير دونك 579 اورو كيت كومبلي و 399 اسونسيال كيت يعيطوا له. دونك حاجه روحكم قبل ما تشرو الفو فيريفي لي بري و فيريفي شنو عندكم في الستابيليزاتور كوم اوبسيون. فوالا متنا غادي نشوفوا شويه لي كاميرا كانون اللي راهم من مورايا نهضروا عليهم ابيبري شويه باش تفهموا على لي زوبجيكتيف. دونك غادي نبداو بلا غام لي سوا ديزون طايحه. دونك هذا 250 دي راه اون ريبتور دو ستوك يدير 599 اورو. دونك الحاجه الاولى قبل ما تشوفوا الكاميرا الا تشوفوا الكابتور تاعها شوالا. هذا كابتور ا بي اس سي كاين فول فريم دونك بلان فورما وكاين اللي تحته ا بي اس سي. ا بي اس سي ثاني ملاح. بعد عاد تشوفوا النمبر دو بيكسل. بون غادي ندو ان دوزيام اكزومبل. دونك شوفنا الكابتور بعد نروح نشوفوا المود تاع كاليتي سوبيريور. دونك هذا ماكسيموم يطلع 4K 25 اف بي اس دونك 25 ايماج بار سيكوند 4K. وهذا سني با دو لا 4K 3800 سي اكزاكتومون لترا اتش دي. دونك 4K سني با دو فري 4K. ولي زوبجيكتيف اللي تقدروا ديروهم عندكم لي زوبجيكتيف فيكس. كاين دي زوبجيكتيف غاليين على الكاميرا. اوبجيكتيف دونك 200 ملم تاع كانون يدير 10289 اورو. وهذا اكثر منه هذا 300 دونك اوفرتور 2.8 فيكس يدير 6500 ابل. فوالا دروك غادي نفيلميكم لي مارك و لي بري باش تعرفوا. دونك كاميرا 7 دي مارك 2 999 90 دي 1299 80 دي 950. عاد كاين الغاليه اللي ابري كاع فيهم. دونك ان دي اكس مارك 3 دير 8000 اورو. دونك 77 دي دير 900 اورو 80 دي دير 900 اورو و 850 دي دير 1000 اورو. فوالا خوتي دروك غادي نروحو للبوالور شويه كيما هادي الاس ان ار لوميكس دير 4500 اورو. دونك هادي لا فوتوغرافي. الار جينيرالمون بور لا ريزوليسيون. دونك ملي تشوفوا الار جيم اكزومبل اس ان ار عرفوا بلي ار كتر يعني ريزوليسيون يعني لي ميغا بيكسل. هادي فيها 47.3 ميغا بيكسل. اكزومبل هادي كانون اي او اس ار دير دونك 3050 اورو فيها 30.3 ميغا بيكسل. وهذه دونك فيجيفيلم اكس تي 4 مش شهرت بزاف على جال لي كولور اللي فيها
دونك حاجه شابه بزاف، فيها كابتور سيموس دونك مليح، مي جينيرالمون يشروها الناس على جال لي كولور. هاولي اكس تي 4. فوالا ابري كاين هادي لوميكس جي اس 5، عيط لها انا محبوبه الجماهير باسكو هادي كاع لي فيلم ميركرز شراوها. فيها دونك 20 ميجا بكسل، تفيلمي 4K جوسكا 60 اف بي اس 422 دي بيت، دونك كاليتي فري عاليه بالبزاف. انا الديفو اللي لقيتها فيها بلي كابتور تاعها ميكرو كارتير دونك صغير بالبزاف وما يساعدكمش في البوكي. وفوالا شولا لي زوبجيكتيف تاعها رخاص، وهي بارابور شد دير زعما البري تاعها كوريكت، دير 1500 يورو راها اون روتير دو ستوك. فوالا ابري كاين المحبوبه تاعي لا سوني A7 III اللي انا تبان لي من افضل الكاميرات اللي هيبريد دونك بور لا فوتو بور لا فيديو. دونك على بالكم ديجا هنا راهي مع ان سيت اب تاع 28 ملم اف 2 دونك البري تاعها راهي دير 2150 يورو، مي نجمو تلقوها بمواشير. المهم لا سوني A7 III جايه من العائله تاع سوني A7، وكما قلت لكم الساعه هذه لا سوني A7R 3 دونك غاليه عليها باسكو عندها بلوس دو ريزوليسيون، مي A7 III خير من هذه في لا فيديو، وهذه خير من هذه في لا فوتو. شو لما تشوفوها توجور كيما قلت لكم الار يعني ريزوليسيون، هذه فيها 42.5 ميجا بكسل وهذه فيها 24، علما باللي سوني A7S اللي هي خير منهم في زوج في لي فيديو فيها غير 12 ميجا بكسل. دونك لي ميجا بكسل تفكروا غايه، لي ميجا بكسل ما يهموش في لا فيديو، او كونترير كل ما يكونوا قلال كل ما يكونوا مليح، وخصكم غير واحد 7 ولا 8 ميجا بكسل باش تقدروا ديروا الكاسكا. دونك مي لاش تكون عندكم اون ايدي تاع كاميرا يلق فيها ميجا بكسل، الكاميرا المهم يكون الايزو تاعها. هذا الاس يعني سونسيبيليتي تاع الايزو، صدق تفيلمي ميم في الليل. الار بور لا ريزوليسيون، وهذه الهيبريد اللي ما فيها لا ار لا اس، هيبريد صدق تفيلمي وتصور غايه. فوالا اكزومبل خوتي غادي نفهمكم كيفاش تشرو كارت ميموار على حساب الكاميرا تاعكم. اكزومبل الكاميرا تاعك تشوفها شحال تفيلمي ماكسيموم، اكزومبل تفيلمي 4K جوسكا 100 ميجا بيت، دونك الا تشرو كارت ميموار فيها مينيموم 100 ميجا بيت ولا اكثر، هذه فيها 130 دونك مليحه. ما تشروش قل باسكو تغبنكم ما تبقاش تفيلمي غايه وما تبقاش دير لي فوتو اون رافال. فوالا لا فامي جيسبر عجبكم على لو فلوق، سينون فا فيغ ان تور ونتلاقوا من بعد. تشاو.